اسمع مني سألت عن الممير هذا جاوب. طب خلص تنهيش الكل بالمنتج. هذا نوع الممير منيح تشتغلوا فيه مش عارف. هذا واي فاي. هذا شبيه للفيجن نت افاتار الفيجن نت. للفيجن نت افاتار. مش عاطل بالنسبة لسعره، كل شيء حسب سعره. بالنسبة لسعره المير مش عاطل هذا. فيه محطات تفريغ. كل التغييرات اللي صارت بعروض الشنين. بعامص عمليا.